بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. نبارك لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات في مشارق الأرض ومغاربها بهذه الذكرى العظيمة، ذكرى بعثة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. كما ونخص الذكر والتهاني لمولانا وسيدنا أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه. نزور إن شاء الله بالنيابة عن جميع الأخوة المشاركين في التواصل الاجتماعي، وخصوصا على صفحة العتبة العلوية المقدسة، نتوجه لزيارة المولى علي صلوات الله وسلامه عليه، ونحن بجواره، وفي هذا اليوم في يوم بعثة أخيه النبي صلى الله عليه وآله وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأن علي بن أبي طالب أمير المؤمنين عبد الله وأخو رسوله، وأن الأئمة الطاهرين من ولده حجج الله على خلقه. السلام عليك يا وارث آدم خليفة الله، السلام عليك يا وارث نوح صفوة الله، السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله، السلام عليك يا وارث موسى كليم الله، السلام عليك يا وارث عيسى روح الله، السلام عليك يا وارث محمد سيدي رسل الله، السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا إمام المتقين، السلام عليك يا سيد الوصيين، السلام عليك يا وصي رب العالمين، السلام عليك يا وارث علم الأولين والآخرين، السلام عليك أيها النبأ العظيم، السلام عليك أيها الصراط المستقيم، السلام عليك أيها المهذب الكريم، السلام عليك أيها الوصي التقي، السلام عليك أيها الرضي الزكي، السلام عليك أيها البدر المضيء، السلام عليك أيها الصديق الأكبر، السلام عليك أيها الفاروق الأعظم، السلام عليك أيها السراج المنير، السلام عليك يا إمام الهدى، السلام عليك يا علم التقى، السلام عليك يا حجة الله الكبرى، السلام عليك يا خاصة الله وخالصته، وأمين الله وصفوته، وباب الله وحجته، ومعدن حكم الله وسره، وعيبة علم الله وخازنه، وسفير الله في خلقه. أشهد أنك أقمت الصلاة وآتيت الزكاة، وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر، واتبعت الرسول وتلوت الكتاب حق تلاوته، وبلغت عن الله ووفيت بعهد الله، وتمت بك كلمات الله، وجاهدت في الله حق جهاده، ونصحت لله ولرسوله صلى الله عليه وآله، وجدت بنفسك صابرا محتسبا مجاهدا عن دين الله، موقيا لرسول الله صلى الله عليه وآله، طالبا ما عند الله، راغبا فيما وعد الله، ومضيت للذي كنت عليه شهيدا وشاهدا ومشهودا. فجزاك الله عن رسوله وعن الإسلام وأهله من صديق أفضل الجزاء. أشهد أنك كنت أول القوم إسلاما، وأخلصهم إيمانا، وأشدهم يقينا، وأخوفهم لله، وأعظمهم عناء، وأحوطهم على رسول الله صلى الله عليه وآله، وأفضلهم مناقب، وأكثرهم سوابق، وأرفعهم درجة، وأشرفهم منزلة، وأكرمهم عليه. فقويت حين وهنوا، ولزمت منهاج رسول الله
صلى الله عليه وآله، وأشهد أنك كنت خليفته حقا لم تنازع برغم المنافقين وغيظ الكافرين وضغن الفاسقين، وقمت بالأمر حين فشلوا ونطقت حين تعتعوا، ومضيت بنور الله إذ وقفوا، فمن اتبعك فقد اهتدى. كنت أولهم كلاما وأشدهم خصاما وأصوبهم منطقا، أسدهم رأيا وأشجعهم قلبا وأكثرهم يقينا وأحسنهم عملا وأعرفهم بالأمور. كنت للمؤمنين بالرحيما إذ صاروا عليك عيالا، فحملت أثقال ما عنه ضعفوا، وحفظت ما أضاعوا، ورعيت ما أهملوا، وشمرت إذ جبنوا، وعلوت إذ هلعوا، وصبرت إذ جزعوا. كنت على الكافرين عذابا صبا وغلظة وغيظا، وللمؤمنين غيثا وخصبا، وللمؤمنين غيثا وخصبا وعلما. لم تفلل حجتك ولم يزغ قلبك، ولم تضعف بصيرتك ولم تجبن نفسك. كنت كالجبل لا تحركه العواصف ولا تزيله القواصف. كنت كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله: قويا في بدنك، متواضعا في نفسك، عظيما عند الله، كبيرا في الأرض، جليلا في السماء. لم يكن لأحد فيك مهمز، ولا لقائل فيك مغمز، ولا لخلق فيك مطمع، ولا لأحد عندك هواد. يوجد الضعيف الذليل عندك قويا عزيزا، حتى تأخذ له بحقه، والقوي العزيز عندك ضعيفا، حتى تأخذ منه الحق. القريب والبعيد عندك في ذلك سواء. شأنك الحق والصدق والرفق، وقولك حكم وحتم، وأمرك حلم وعزم، ورأيك علم وحزم. اعتدل بك الدين، وسهل بك العسير، وأطفئت بك النيران، وقوي بك الإيمان، وثبت بك الإسلام، وهدت مصيبتك الأنام. فإنا لله وإنا إليه راجعون. لعن الله من قتلك، ولعن الله من خالفك، ولعن الله من افترى عليك، ولعن الله من ظلمك وغصبك حقك، ولعن الله من بلغه ذلك فرضي به. إنا إلى الله منهم براء. لعن الله أمة خالفتك وجحدت ولايتك وتظاهرت عليك وقتلتك وحادت عنك وخذلتك. الحمد لله الذي جعل النار مثواهم، وبئس الورد المورود. أشهد لك يا ولي الله وولي رسوله صلى الله عليه وآله بالبلاغ والأداء، وأشهد أنك حبيب الله وبابه، وأنك جنب الله ووجهه الذي منه يؤتى، وأنك سبيل الله، وأنك عبد الله وأخو رسوله صلى الله عليه وآله. أتيتك زائرا لعظيم حالك ومنزلتك عند الله وعند رسوله، متقربا إلى الله بزيارتك، راغبا إليك في الشفاعة، أبتغي بشفاعتك خلاص نفسي، متعوذا بك من النار، هاربا من ذنوب التي احتطبتها على ظهري، فزعا إليك رجاء رحمة ربي. أتيتك أستشفع بك يا مولاي إلى الله، وأتقرب بك إليه ليقضي حوائجي، فاشفع لي يا أمير المؤمنين إلى الله، فإني عبد الله ومولاك،
وزائرك، ولك عند الله المقام المعلوم والجاه العظيم والشأن الكبير والشفاعة المقبولة. اللهم صل على محمد وآل محمد، وصل على عبدك وأمينك الأوفى وعروتك الوثقى ويدك العليا وكلمتك الحسنى وحجتك على الورى وصديقك الأكبر وسيد الأوصياء وركن الإيمان وركن الأولياء وعماد الأصفياء، أمير المؤمنين ويعسوب المتقين وقدوة الصديقين وإمام الصالحين، المعصوم من الزلل والمفطوم من الخلل والمهذب من العيب والمطهر من الريب، أخي نبيك ووصي رسولك والبائت على فراشه والمواسي له بنفسه وكاشف الكرب عن وجهه، الذي جعلته سيفا لنبوته ومعجزا لرسالته ودلالا واضحة لحجته وحاملا لرايته ووقاية لمهجته وهاديا لأمته ويدا لبأسه وتاجا لرأسه وبابا لنصره ومفتاحا لظفره، حتى هزم جنود الشرك بأيدك وأباد عساكر الكفر بأمرك وبذل نفسه في مرضاتك ومرضات رسولك وجعلها وقفا على طاعتك ومجنا دون نكبته حتى فاضت نفسه صلى الله عليه وآله في كفه واستنب بردها ومسحه على وجهه، وأعانته ملائكتك على غسله وتجهيزه، وصلى عليه ووارى شخصه وقضى دينه وأنجز وعده ولزم عهده واحتذى مثاله وحفظ وصيته. وحين وجد أنصارا نهض مستقلا بأعباء الخلافة مضطلعا بأثقال الإمامة، فنصب راية الهدى في عبادك ونشر ثوب الأمن في بلادك وبسط العدل في بريتك وحكم بكتابك في خليقتك وأقام الحدود وقمع الجحود وقوم الزيغ وسكن الغمرة وأباد الفترة وسد الفرجة وقتل الناكثة والقاسطة والمارقة، ولم يزل على منهاج رسول الله صلى الله عليه وآله ووتيرته ولطف شاكلته وجمال سيرته مقتديا بسنته متعلقا بهمته مباشرا لطريقته، وأمثلته نصب عينيه يحمل عبادك عليها ويدعوهم إليها إلى أن خضبت شيبته من دم رأسه. اللهم فكما لم يؤثر في طاعتك شكا على يقين ولم يشرك بك طرفة عين، صل عليه صلاة زاكية نامية يلحق بها درجة النبوة في جنتك، وبلغه منا تحية وسلاما، وآتنا من لدنك في موالاته فضلا وإحسانا ومغفرة ورضوانا، إنك ذو الفضل الجسيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وتقول بعد الصلاة إن شاء الله: اللهم إنك بشرتني على لسان نبيك ورسولك محمد صلواتك عليه وآله، فقلت: وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. اللهم وإني مؤمن بجميع أنبيائك ورسلك صلواتك عليهم،
فلا تقفني بعد معرفتهم موقفا تفضحني فيه على رؤوس الأشهاد، بل قفني معهم وتوفني على التصديق بهم. اللهم وأنت خصصتهم بكرامتك وأمرتني باتباعهم، اللهم وإني عبدك وزائرك متقربا إليك بزيارة أخي رسولك، وعلى كل مأتي ومزور حق لمن أتاه وزاره، وأنت خير مأتي وأكرم مزور. فأسألك يا الله يا رحمن يا رحيم يا جواد يا ماجد يا أحد يا صمد، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، ولم يتخذ صاحبة ولا ولدا، أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تجعل تحفتك إياي من زيارة أخا رسولك فكاك رقبتي من النار، وأن تجعلني ممن يسارع في الخيرات ويدعوك رغبا ورهبا، وتجعلني لك من الخاشعين. اللهم إنك مننت علي بزيارة مولاي علي بن أبي طالب وولايته، فاجعلني ممن ينصره وينتصر به، ومن علي بنصرك لدينك. اللهم واجعلني من شيعته وتوفني على دينه. اللهم أوجب لي من الرحمة والرضوان والمغفرة والإحسان والرزق الواسع الحلال الطيب ما أنت أهله يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين.